مرحبا اصدقائي. طبعا شوفوا ام اللول اللي صار بيها بالملعب، ملعب البصرة، لعبة العراق، فصار تهجم وتحرش وصار شغلات مو طبيعية. هاي الفيديو قدامكم شوفوه. يعني انا مستغرب، يعني انت ايش دخلك بنص هالشباب؟ هالشباب ايش دخلك؟ اريد افهم، دماغ ما عندك؟ عقل ما عندك؟ هسه ما كنت تفكرين تقولين انا ايش دخلني هنا؟ لا، هي وصديقتها، يعني معقول هذا الشيء؟ يعني هسه ما مستوعبة يعني لحد هسه انه هي داخلة بنص هالكم من الشباب، يعني انه شنو قصدك؟ شنو انه صوروني وانا ادخل واساس معجبين؟ لا، وذول الشباب، يعني انتو الدماغ ما عندكم انتو لو شلون تفكرون؟ والله مستغرب بيهم، يعني انتو بشر؟ هسه افهم، انت كل واحد عمره يمكن بال50، والشباب ايضا عمرهم 20 سنة، يعني اكيد فاهمين وواعين، يعني مو مال انه هالسوالف. مع الاسف والله لهيك ناس وهيك ناس عقولهم ما اعرف شلوني. طبعا انت هم يعني يعجبك تمدي لهم الحبل، اخرجي من الاول. التموا عليها وتصوير، وهي كذب، ما تصوير، عمو شغلات هم يريدوها. وين يصوروني بكل المكان، واللي حاضنه واللي ماسكها من ايده واللي ما اعرف ايش، يعني لا والكاميرات كلها تصورها وهي مكيفه وما اعرف ايش، وبالزور عما طلعت. والله ما اعرف، احس اقول انت يعجبك، انا اظلم نفسي. فاتمنى انه تصححين شغلاتك، يعني اتمنى توعين. يعني فهمنا انت بمكان الناس كلها تعرفها، ما اريد اقول اسمه، فيعني مو انه تسويه بالواقع، تجي بنص العالم، يعني شني؟ ما ظل الا تسوي بالمكان اللي يسويه سوي عند الشباب، فما يصير. يعني سياخذون نظرة علينا باقي دول، يقول شوفوا بنت وحدة شوف سووا بيها، كلهم التموا عليها. فاني رافض هذا الشيء ورافض انه هيك يكون يعني حالة. فخلوكم عقول مثل باقي الدول، شلون الجمهور مالهم بنات شباب قاعدين سوا، لا حد يتحرش، ولا مثلا يجي هدف كلهم يتفاعلون، كلهم يصيحون، كلهم يحتفلون. فعيب يعني، فدوة عيب، يعني كبروا عقولكم. يعني احنا مو انتم مو صغار، وما نقول جهلة ولا نقول، حاليا 2024، بتطور يعني بالعقل وليس بالموجودين، لا بتطور مو طبيعي. فوالله العظيم حرام مع الأسف، شو نسوي عاد، هي هاي الدنيا. المهم طولت عليكم كلش طبعا، واني اسف واعتذر. انتم شفتوا الفيديوهات، راح اخلي لكم ايضا فيديوهات اللي صار تحرش في اخر مقطعي، فاتمنى تشوفوا، ولا تنسون اللايك والاشتراك حتى نستمر وياكم بالنشر. اخوكم من قناة نورس البحار، وشكرا لكم.